Bonjour. اليوم إن شاء الله غادي نجاوب على toutes vos questions اللي كيوصلوني في les commentaires. Quels sont les plans اللي غادي نخدموا عليهم في l'examen ولا اللي غيتحطوا في l'examen et quelle est la différence entre un plan simple et un plan dialectique واش حنا اللي غادي نختاروا لو بلان اللي غادي نخدموا عليه سينو كيفاش غادي نعرف انا علاش خصني نخدم. اوكي هادو هما لي كيسيون ديالكم اللي غادي نحاول نجاوب عليهم في هذا الفيديو هادي. سي تيتي انتريسي كمل معايا حتى الاخر. Alors نبداو بلا بروميير كيسيون. quels sont les plans اللي غيتحطوا ليا في لو ريجيونال؟ نورمالمون كيتحط لو بلان سامبل لو بلان ديالكتيك et le plan étude de cas. Vous allez me dire, ça veut dire quoi un plan d'étude de cas? Le plan d'étude de cas, c'est quand on trouve dans un sujet la cause, l'effet et la conséquence. يعني فاش كنلقاو في الموضوع ديالنا كاتبين لينا les causes et la conséquence directement عقلنا غيمشي le plan d'étude de cas دراسة الحالة. مثلا نعطيكم un exemple. قالوا لنا نهضروا على الانتحار، أسباب الانتحار وعوامل الانتحار وحلول الانتحار. سينون ليميغراسيون شنو هما أسباب ليميغراسيون والعوامل ديالها والحلول ديال الهجرة. هذا هو لو بلان ديتود دو كا مي متركزوش عليه بزاف باسكو ديجا قالوا لي شي بنات كو راه ما قريتوش وقالوا لكم ديجا ركزوا على لي بلان ارغومونطاتيف. دونك شنو داخل في لو بلان ارغومونطاتيف؟ لو بلان سامبل اي لو بلان ديالكتيك. هاد جوج اللي غادي تركزوا عليهم بزاف. Alors on passe pour la deuxième question. Quelle est la différence entre un plan simple et un plan dialectique? شنو هو الفرق بين plan simple و بين plan dialectique؟ faut savoir que le plan simple راه كلنا كنعرفوه هو فاش كنديروا l'opinion ديالنا في لو ديفلوبمون. l'introduction ديالو عاديه بحال لي زوتر بلان و لا كونكلوزيون ديالها حتى هي بحال كاع لي بلان. مي لا ديفيرونس فين كاينه في داك لو ديفلوبمون. في لو بلان سامبل في لو ديفلوبمون كنحطوا نوتر اوبينيون. Et il faut savoir aussi que le plan simple qui est de deux types. On a un plaidoyer et une réquisitoire. Un plaidoyer, c'est quand on défend une idée. يعني فاش كندافعوا على شي فكرة. Et une réquisitoire, c'est quand on rejette cette idée. فاش كنجيو ضد هذيك الفكرة. هادو هما لي تيب ديال لو بلان سامبل. يعني ميمكنش نجمعوهم بجوج الا يا اما نجيو مع ديك الفكره يا اما نجيو ضد ديك الفكره. ما يمكنش نجيو مع او ضد. سي با ان بلان ديالكتيك. داكور نعاودو لو بلان سامبل هو الانتروداكسيون ديالو عادي بحال كاع لي بلان. لا كونكلوزيون ديالها بحال كاع لي بلان. لو شونجمون فين كاين في لو ديفلوبمون ديالها كنحطو فقط لي زارغومون ديالي انا سكو جو بونس. Si j'étais pour كنحط لي زارغومون ديالي علاش je suis pour. Si j'étais contre كنحط لي زارغومون ديالي pourquoi je suis contre. et même فاش كيقولوا لينا racontez nous un souvenir d'enfance ولا اي حاجه قالوا لينا raconter غادي نخدموا ان بلان سامبل حيت هنا ما عندناش دي زارغومون ولا لي جون كي سون pour ولا لي جون كي سون contre. غير غادي نعاودو دونك غادي نخدموا لو بلان سامبل. كيف قلنا لو بلان سامبل كنحطو في لو ديفلوبمون نوتر اوبينيون واش حنا بور ولا حنا كونتر. هادشي حنا اللي كنختاروه ولا كنعاودو اون هيستوار. بور لو بلان سامبل راه خليت لكم ديجا اون فيديو مشروح فيها كلشي دو ا زد واي حاجه غتحتاجوها سواء في لانتروداكسيون سواء في لو ديفلوبمون سواء في لا كونكلوزيون غادي تلقاوها في هاد الفيديو اللي خليت لكم الفوق وغنخلي لكم صندوق الوصف. Alors on passe pour le plan dialectique. Pour le plan dialectique حتى هو باين l'introduction ديالها بحال كاع لي بلان et la conclusion ديالها بحال كاع لي بلان. فين هو الاختلاف بينها وبين لو بلان سامبل حتى هي في لو ديفلوبمون. لو ديفلوبمون ديال لو بلان dialectique on représente des arguments des gens qui sont pour يعني des partisans et des arguments des détracteurs. غادي يجيبوا لي زارغومون ديال الناس اللي مع الفكره وفي نفس الوقت غادي يجيبوا لي زارغومون او الحجج ديال الناس اللي ضد الفكره. دابور انسويت انفان ونقولوا باغ كونتر دابور انسويت انفان. يعني هنايا كنجيبوا لي زارغومون ديال لي جون كي سون بور اللي مع واللي ضد. ماشي بحال لو بلان سامبل. لو بلان سامبل كنحط غير لي زارغومون ديالي انا
واش انا مع ولا انا ضد. ديجا شرحت لكم لو بلان ديالكتيك حتى هو 2 ا زد، وغنخلي لكم لا فيديو ديال لو بلان ديالكتيك حتى هي في صندوق الوصف. اي حاجه غتخصكم في المقدمه، المقدمه ديالكم واجده غتفهموها وغادي تحفظوها. كلشي حطيتو لكم في لو ديفلوبمون اي لا كونكلوزيون. غنخلي لكم لي فيديو ديال لو بلان سامبل اي لو بلان ديالكتيك في صندوق الوصف، دخلوا وشوفوهم. دابا غادي نجاوبكم على لو بلان كونسيسيف. بزاف كيقولوا لي شنو هو لو بلان كونسيسيف. لو بلان كونسيسيف بحال لو بلان ديالكتيك، مي ما عندكم ما ديروا به. هو بحال لو بلان ديالكتيك، زيد عليه بشي حوايج بساط، وحتى الا ما درتوش دوك الحوايج بساط غيتجاوزوا عليهم، يعني ما كيحسبوهمش اخطاء. دونك لو بلان كونسيسيف نساوي عليكم، خدموا على لو بلان سامبل اي لو بلان ديالكتيك. هنا غادي ندوزو لا 3 كيسيون. واش حنا اللي غادي نختاروا لو بلان اللي غادي نخدموا عليه؟ نو، ماشي نتوما اللي غادي تختاروا لو بلان اللي غتخدموا عليه، وهما اللي غيختاروا لكم لو بلان وباسئله غير مباشره، طريقه غير مباشره. دابا غادي ندوزو لا ديرنيير كيسيون. غتقولوا لي ملي هكا وهما اللي غيحدوا لينا لو بلان اللي غنخدموا عليه، باش غنعرف انا واش خصني نخدم على ان بلان سامبل ولا خصني نخدم على ان بلان ديالكتيك. اوكي، تبعوا معايا هذا لو سوجي هذا اللي غنحط لكم كوم ان اكزامبل، وانتوما غادي تقولوا لي واش غادي تخدموا على بلان سامبل ولا على بلان ديالكتيك. Certains adultes accusent souvent les jeunes d'être irresponsables et irrespectueux. D'autres voient le contraire. Qu'en pensez-vous? N'aoud la question. Certains adultes accusent souvent les jeunes d'être irresponsables et irrespectueux, virgule. D'autres voient le contraire. Point. Qu'en pensez-vous? شمن بلان هذا؟ غادي نعطيكم 5 ثواني وغادي تكتبوا لي في التعليقات شمن بلان بان لكم، واش سي طان بلان ديالكتيك ولا غتخدموا على بلان سامبل. نتمنى تكون عندكم لا ريبونس جوست، خليوها لي في لي كومونتير باش كنعرف شنو خصني مازال نخدم معاكم. دونك هنا غادي نخدموا ان بلان ديالكتيك بيان سور. علاش ديالكتيك؟ حيت كاينه دوطخ فوا لو كونترير، يعني هما ديريكتومون اون فوا غنشوفوا دوطخ فوا لو كونترير، ولا غنشوفوا حطوا لينا دو اوبينيون مختلفين في لو سوجي، غنعرفوا كو سي ان بلان ديالكتيك. غنشوفوا شي وحدين غيقولوا لي نو سي ان بلان سامبل حيت كاينه كومبونسيفو، ولكن شوفي شنو كاينه قبل كومبونسيفو. كاين لي دو اوبينيون كي سون اوبوزي، كاين جوج اراء معارضين. وعاد قال لك شنو يعني هاد كومبونسيفو غادي نخليوها حنا حتى لا كونكلوزيون، غنسبقوا في لو ديفلوبمون. دوطخ فوا لو كونترير، يعني غادي نشوفوا دوك لي دو كونترير، وفي لا كونكلوزيون غادي نحطوا كومبونسيفو سكون بونس نو. داكور، الا بغينا نحولوها dans un sens pour un plan simple غادي نقولوا certains adultes accusent souvent les jeunes d'être irresponsables et irrespectueux. Point. Qu'en pensez-vous? ما غنحطوش d'autres voient le contraire، حيت الا حطينا le contraire جوج اراء معارضين هنا راه غادي نخدموا على لو بلان ديالكتيك. ولكن الا ديريكتومون قال لك بلي راه كاين بعض الناس اللي اللي كيدفعوا الناس انهم يكونوا غير مسؤولين وما يحترموش الاخرين، شنو كتظنوا في هذا الشيء؟ انا ديريكتومون غادي نقول كو جو سوي كونتر ولا كو جو سوي بور. بيان سور كلكم غادي تكونوا كونتر. دونك هنا غادي نخدموا ان بلان سامبل في لو ديفلوبمون، وغادي نحطوا جوستومون نوتر اوبينيون سي اون ايتي بور اي سي اون ايتي كونتر. اوكي، الفرق بين لو سوجي ديال لو بلان ديالكتيك غيحطوا لينا ديما d'autres par rapport d'une autre part, d'un autre côté, d'autres voient le contraire. ديما غنشوفوا le contraire ديما ديك كلمه le contraire غادي تبقى تبان لينا. Sinon dans un plan simple غيحطوا لينا directement à votre avis, à votre choix, à votre opinion, qu'en pensez-vous. هنا c'est un plan simple، طلبوا منا حنا l'avis ديالنا. هنا غادي نكونوا ساليت لي كيسيون ديالكم، وإلا عندكم باقي دوطخ كيسيون ما تردوش تقولوهم لي في لي كومونتير، كنشوف لي كومونتير ديالكم كاملين، ونتمنى لكم نجاح وبسلام عليكم.